المهم انا غلبته، هو مو قوي. غلبك لو ما غلبك؟ ورا المحاضرة لا، نجي. هو مو قوي. وانت شوف والله شلون يفوز عليه امام الجميع. خلاص. وثق بعد. هذا. اذا الرسالة له وردت ثلاث مرات يعزمني. Okay. لا، الموجودين. ها ايه. مشاهدينا الكرام، طابت اوقاتكم اينما كنتم. الكلاسيكو الناري ما بين احمد علاء ويوسف رياض. الله الله، واحد الله. يا شماتة أبلة صفية. يا الله، الله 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 الله، روح روح. احمد علاء، احمد علاء جاي الصيد شنو؟ كان فهمني من تصير. اوه اوه اوه، أوه. عصبية احمد علاء سبب له في خسارة نقطة. الله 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 الله، لا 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 تخاف احمد علاء. احمد علاء وين بالهارثي؟ وين؟ 7-3. احمد علاء، هاي هاي الطاولة، ها هنا العب هنا. شنو احمد علاء ادلك اياها يا عمي هنا. اخيرا 3. الله الله، احمد علاء، احمد علاء تلعب ويا القار، احمد ربك هاي. خلاص خلاص. الله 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 الله. اليوم. انا باش ما اجي. امتحان بعد. ما امتحن. هو شرد قدام. شنو شرد عمي؟ عمي قاعد تلعب ويا القاع. صار عندي خلل، كنت افكر. ها اي، خل خل، هي ووثق العزيمة. Okay. بس باكر عندي لعبه ثانية.